سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ انا رجعت لكم بواحد الحرشه goûter ساهل ماهل وكتحضر في ساعة وساهله البنات. هاد الحرشه اللي ما كيقدرش ياكل الحرشه بالنسبة للسنان، هاد الحرشه اختي تاكليها وزوينه ومكوناتها بسيطة وحلوه الناس اللي كتبغي الحلاوة وهشيشه كما قلت لكم في نفس الوقت، وما كنقيسوش يدينا كاع في هاد الخليط هذا، يعني غير بالطراب. عندي المقادير: 3 الكيسان ديال السميده رقيقه، كاس ديال فينو، دقيق الصلب، اي كاس اللي غتعبروا به ولا تعبروا به كلشي. عندي تما واحد 5 د المعالق ديال السكر سنيده دايرهم في داك الكيسان صغار، واحد 5 د المعالق ديال الزيت، يعني كاس صغير كاس صغير درتهم تما في داك الكيسان صغيورين. وحكيت هنايا واحد الليمونه او حامضه، تقدروا تزيدوا حتى العصير ديال الحامض الا بغيتو، شوية د الملح باش كنصحوا الذوق، وجوج خنيشات ديال الخماره من فئة 8 غرام، يعني في المجموع عندنا 16 غرام تما. ما نديروش فيها الخميره ديال الخبز. كما قلت لكم هاد الحرشه هادي راه ما كنحطوش يدينا فيها، يعني غير بالطراب كنخدموها. والفران راه عندي كيسخن غير من التحت. كنزيد داك الكاس ديال الزيت الصغير تما، واحد 5، 5.5 د المعالق ديال الزيت. تعبروا بالمعلقه، عبروا، بغيتو ديروا كيسان صغارين بحال اللي درت انا ديروا، ماشي مشكل. المهم انا غير عطيتكم القياس كما يعني شفتوا كيسان صغيورين، عاد ديروا 5 او 6 المعالق ديال السكر ولا حسب نتوما. الا كتعجبكم الحلاوة تقدروا ديروا حتى كاس كبير ديال السكر. انا ما عنديش مع الحلاوة بزاف، كندير السكر ناقص، كندير كاس صغيرة كتجي هي هذيك في الحلاوة. صافي، من بعد ما خلطت داكشي كلشي بالطراب هكا بمعلقه واش ما بغيتو، كنزيد داك نص يترو ديال الحليب كامل، ما يكونش في الثلاجة البنات، جبدوه من قبل. صافي، وغنخلطها هكا مزيان، ساهله ماهله، ما كتوسخيش يدك، ما كتوسخيش، يعني ما فيهاش كثرة القشوع وهذا، فيهاش التماره بزاف. وصافي هادشي اللي كاين البنات. والمقله رانا دهنتها بالزيت ورشيتها، انا رشها بالسميده. بغيتو تدهنوها بالزبده وترشوها بالسميده ماشي مشكل، انا دهنتها غير بالزيت. صافي، شوفوا ملي كنبقى نخلط فيها راه كتشرب، بما انني كنكون قاديت المقله ديالي كتزيد هي تشرب. كتجي البنات هاد الحرشه هادي كتجي زوينة وسهلة وفي ساعة كتحضر. انا ما خداتش ليا الوقت كثير بعدا، يعني راه ما نقصتش بزاف من اللقطات، راه ساهله. صافي، هنا كنرش داك السميده في المقله، مقلة الوجديه. وبالنسبة للفران البنات، الا عندكم نتوما كيشعل من الفوق والتحت خدموه ماشي مشكل. انا عندي ديال الضو كيخدم الفوق والتحت، ولكن انا كنطيبها غير في ديال gaz cuisinier، يعني كنشعل التحت ملي كيطيب من التحت كنشوف الجناب ديالها تحمروا من الجناب كتبان ليا، كنطفي التحت وكنشعل الفوق، راه باينة. صافي، يعني يدينا ما حطيناهاش تما، مع هذا دوك القشيعات راه غنمشيو نغسلوهم ضروري، ولكن راه ساهله. ساعد ما كان ديال طيب ما كتكملهاش، حيت الفران كيكون عندي اصلا سخون، وكان ملي كيسخن كنقص عليه كردو يعني هكا العافية متوسطه. صافي، غنقاد تما بديك spatula واحد شوية وغنبقى نهز في المقله وغنخبط عليها. نتوما عاد تشوفوا عاد تقاد بوحديتها، يعني ما نقيسوهاش، يعني يدينا ما تقش كاع في الحرشه حتى نبغيو ناكلوها. صافي، غنهزها وغنخبط عليها هكا، ها هي كتقاد الراسه. وغنرش عليها واحد شوية د السميده رقيقه. الا عندكم البنات الغليظة ديروها من التحت ومن الفوق، انا ما عنديش الغليظة كتجي عاود بها زوينة، يعني السميده الغليظة. انا هنايا عندي غير سميده رقيقه، السميده الغليظة اللي كنديروا بها كسكسو ما كايناش، كديروا غير السميده رقيقه. انا دائما كندير داكشي اللي عندي في الدار، لا اللي عندي كنخدم به، ما كنبقاش نحمق راسي سير قلب على هادي سير قلب على هادي، غير شوية غير واحد الرشه اللي هي خفيفة وغندخلها طيب، راه ساهله وشي حاجة زوينة ولذيذه وعاد تعجبكم. يعني تقدروا ملي طيب كتخرجوها كدهنوها من الفوق بال confiture د المشماش وكترشوا عليها الكوك، كتجي فحال شكل كيكة. صافي، هنايا طابت البنات، انا راه خليتها بردت واحد شوية وكنقطعها. هانتوما عاد تشوفوا كتجي خطيرة هاد الحرشه هادي. هانتوما goûter ساهل بلا ما تبقاو حايرين وكتقلبوا شنو غديروا. واللي كيبغي ياكل الحرشه وكتجي قاصحة. كلوها بهذه الطريقة هذه، راها فتية، راها كتذوب في الفم. وهذا الشيء اللي كاين البنات، انا هنايا قدمتها مع confiture د ال fraise ديال المشماش شوية الزبدة وصافي. هذا هو ال goûter ديالي، قبلوا عليا. ما تنساوش البنات اللايكات وال partage. بسلامه عليكم.